يسعد اوقاتكم. طبعا نحن هون بمقر الصندوق التكافلي لحي الجهاد مساكن الخضر بعد موافقة مديرية التربية والتعاون مع مجلس المدينة ولجان الأحياء. صار عندنا هون مقر لصندوق التكافلي وفريق تعاون من خلال فريق رمى. بدك الحديث عن هذا التعاون، وتكلفت هنا باستلام الشباب والصبايا لعمليات التقصي بالحي. تفضل. تمام. هلا نحن استلمنا المقر هون بمقر الحزب كان سابقا، رح نستخدم هذا المقر للمساعدة قد ما بنقدر بالمحافظة. رح نبلش بداية بحي الجهاد، رح نعمل عمليات تقصي للعائلات الاشد حاجة بالمحافظة. يعني كلنا هون اهل وكلنا سوا، بس في عائلات مستحقه اكثر من عائلات بالنسبة للمساعدة والعون. فمعية الاستاذ ربيع مراد مش رح نقصر. نحن بتبعيتكم، نحن بمعية الله وزملائنا من لجان الاحياء موجودين نحن لخدمة جميع ما بت يعني. نحن اليوم مش منحصرين بموضوع الجمعيات او التقديم، بل نحن لمساعده الشان العام، الخدمات العامة من كهرباء، مي، خبز. عم نحاول قدر الامكان نشوف الحلول ونتساعد نحن واللجنة القانونية العليا ومجلس المدينة ليكون صوتكم واصل لاصحاب القرار في دولة بشار، دولة بشار المستقلة. حابين بس للمعرفة حتى اسم حضرتك والشهادة. أنا اسمي رامي صبح، بدرس هندسة معلوماتية بجامعة دمشق. حاليا طبعا أنا موقف دراستي بسبب الأحداث، فحبيت إنه بهالفترة يعني نساعد قد ما بقدر، وتعرفنا على الناس الخيرة أستاذ ربيع، وإن الله رب ما رح نقصر بالمحافظة، ومعنا وقت يعني نقدر نشتغل ومعنا وقت نقدر نساعد. هذا الرسالة بحب أوجهها لكل الشباب بالمحافظة، إنه كلنا فينا نساعد. تقريبا كم شخص أنتم من فريق الشباب والصبايا موجودين معكم بفريق رمى؟ هلا حاليا تقريبا 15 شخص نحن موجودين على أرض الواقع. طبعا بصير في تفاوت بالاعداد حسب يعني لحد 60 تقريبا، ونحن جاهزين. يعني كمان نطلب من الشباب والصبايا الموجودين بحي جهاد مساكن الخضر انه يراجعوا المقر بمدرسة الفنون، فنون مدرسة زهر عساف بين الحديقتين. موجودين الشباب والصبايا اللي حابة تنضم او حابب ينضم هذا الاستاذ رامي. طبعا يا ريت تعطي بس رقم تليفونك للمشاهدين مشان اذا في اي شيء. طبعا بخلي رقمنا طبعا بالوصف بالفيديو. نعم. تنويه صغير كمان انه في بعض محاضرات، يعني اليوم ناس كثير صعبانه عليها الدورات والمحاضرات، نحن موجودين الله راد في كوادر علمية وبروح التعاون مع ادارة زهر عساف ما قصروا، قالوا لا نحن ايد بايد نحن وياكم وبارك الله فيكم. يسعد اوقاتكم من دولة بشار لنرتقي نحن وياكم في حي الجهاد مساكن الخضر. حابين الكل يدعم، بدنا دعم داخلي وطني وخارجي كمان، من يشعر بالناس، يلي ما بيشعر بالناس ما هو من الناس. يسعد اوقاتكم من خلال صفحة رادار السويدي. يسعد اوقاتكم جميعا.